يا زمان القعدة الزينة، شحال خلوية بين الخاوة والجيران. هاديك رجلة ومشي غصية، اليوم génération يطيرو كامل اللي يديرو l'enquête. الزوالية ويلو ويلو، كاتشي راحت ما ولات، بين البارح وبين اليوم la différence في العقلية. تخمم تاع 40 مليون، حيلة ما تعاشر النية، بين البارح وبين اليوم. البارح خفالكش. شوف دوك نديك عند عمي علي الخياط، نضربك بسلوى للوجه، غير عينيك يضروا صباعتك تلحسوا موراك. هاي الهضرة، انا السروال foulure هذا ما ساعدنيش، حبيت كسري ولا كان طلعوا حتى لها لمدة. تربطوا هنا كي كرافطه يا وليدي. تفضل. السلام عليكم عمي علي، البركة تاعنا اليوم. السلام عليكم حبيبي. سلام، مرحبا بخويا العزيز الغالي. والله لاباس خويا، الحمد لله. هم كاع les couleurs هنا، سراولهم délavés مقطعين كيما حب خويا. واش عندك تريكوات هنا؟ واش خاصك؟ هذوك اللي يجوا طوال يا خو à la mode، قوة fashion. باش تصلي به اخينا. لا يا خو، يا خو ليكات. لي وشنو؟ ليكات راهم يدوروا قوة fashion. شنو ليكات خو؟ حانوت تاع نساء هذا، وليك اخينا يبيع لك. شعبان اتهلا فيه، زيد له. روح خو ليكات، روح. قديم انت يا خو. روح زيدوا لك كيكينات، نزيدوا لكم حنايا. الله رمينا عليكم هاد les couleurs اللي طردقوا الدنيا هادوما. تلفها لي يا خو، الله يهديهم العباد. ليكات. السلام عليكم. سلام، تفضلي اختي. مرحبا اختي. ça va لاباس؟ au plaisir اختي، منورة الحالة. انا justement تيان هذيك اللي شفتك شادها. تيان كي تعرفي واش شري له كادوات يا joyeux anniversaire pour lui. صبر صبر صبر، pour moi. علاه؟ cadeau ليا. ليك تيان؟ اه نعم. هذاك تلفتوها لي اليوم، كاش نهار نتوما نسات تدخلوا عند الحوانت راسي لي اللحية. هاي à la mode ثاني اختي، ما نبيعش. قديم بصح انت اخويا. oui اختي قديم. معليش بارك الله فيك اختي. الله يسلمك. روح هاوي بيع تماك الكساتم، شري costume ليك اختي. مهابل راح نغلق انا، ندير حانوت mix وخلاص. بوعنب اغلق اغلق، راني تنسات اليوم. ما نبيعش، اغلق. العودة الى المنزل. هلاك. البارح. شوف يا وليدي، هذا الشهر اللي جاية نقول باباك ان شاء الله يشري لك شي سروال. هذا خلاص اتقطع، ما عندي ما نرقع فيه. شتي يا يما طوموبيلتي تمشي معايا يا محيله. اليوم شيخنا عمر الزاهي ياك. يا واش خرجتي لنا يا رونفالي؟ لا شوفالي عند عمي جيلاني دلالي قديم. حط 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 42 للوجه. ها وشنو هذا؟ راك لاباس ولا وشنو هذا مقطع؟ لا السيد ضرب عسب عليك يا خو، كاع مقطع. وشنو؟ هذه à la mode في خاطرته الموت. oui بابا بيا تخزوا بيه. اسمع، لا ما تحلوش العين قدامي يا خويا الصغير، رد بالك. ها اسمع اسمع، هذا اللي مقطعه ايدي من هنايا في وقتنا دوكا اللي سوالو مقطع سبع. انت راك تبان لي ضبع انت. لا ضفدع. راني نسمع، راني نسمع. تسمى لو كان يقطعوا من الفوق تخرج لي انت النص هكذا، تخرج هكذا. قول نوض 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 نحاه، والله غنحيك مكاني famille ما تنحيهمش هاد الحوايج. طلع للصطاد انا يا خويا، طلع سروالك ومن بعد طلع للصطاد. البارح. ايه سي شوي طريح، هادي غيبه حبيبي. الله لا يغيب اخويا، شوف انا قريب عام ما حلقت. اضرب اضرب. راك موفلا يا وليدي، روح عمر لي الماء من العوينة غاول. ما علي عمك مالا على brosse على brosse على brosse على brosse. نبداك من نخليك يا سي شوي. اضربك اضرب. اليوم هنايا dégradé شغل تاع محرز، راك فاهم؟ وكملها لي بنايمار هاي ودير لي les mèches. صح صح. واسمك انت؟ واسمك؟ عمار. عمار تحف كيما نايمار. Alors, tu es beau gosse aujourd'hui, hein? Très, très content. Merci. Alors, votre rendez-vous 500 dinars. عندك زيكات زوج. حنا نحسبوا 500,000 la mètre. ها؟ معليش معليش، ديرها مليون، ما نحبش في الرون 500,000. دير مليون. Oui merci. Bon les points noirs نحاولك. نحاهم راحوا واحد. 1000 دينار واحد اخرى. الويفي ما نساوهش. 500 دينار. شربت قهوة؟ شربت كابوتشينو. كابوتشينو؟ شحال درت السكر؟ درت زوج. يا يما. Alors عندك 2,550,000، 2,600,000. تستاهل تستاهل ديك النعمة. Regarde hop شفتها 100,000 واحدة أخرى. زيدها. خويا العزيز. تفضل. الله يعيشك، merci beaucoup، الله فيا ما شاء الله. Adorable. Bon ما شاء الله. عندك le rendez-vous 500,000، عندك bon نطولوا لك lisseur، داروا لك حسينة lisseur voilà. عندك متر 30 سنتيمتر 500 واحدة أخرى. شربت قهوة. عطاني كوبا السيد. يما الفقر ما نحبوش، باين باين. الشعر تاع نيفك راني شفتك كيفاش دخلت هكذايا الوحدة. نحاولك حسينه. نحاول ندير لي واحد بالخنونه تانيت نقيني في القطعة الجاية. 500 واحدة اخرى les points noirs راني شفتك les points noirs نحاهم. انت كانوا عندك les montagnes de noir جاتك الويفي 50,000. جا وحده بصح خويا العزيز، جا وحده، انا جبت التليفون وهو جا. déconnecté alors ال wifi ديتو c'est bon. كنت نشوف تلفزيون ما تصونا وحده. شفت تلفزيون هاي يا يما مزيان. طلعت راسي برك، طلعت راسي ما شفتش direct هكذا، طلعت راسي شفت فيها 25000 دينار. 25000 c'est quoi ça؟ pourboire pourboire ما نحبوش الصرف، انا دي عليا الصرف يا الطلاب. 25000 2,500,000. حسينه الشعر اللي في القاعة خلوه روح رفدوه. معليش هاكا خلص خويا وزيد هادو ما عطيهم. les toilettes ينقيها حسينه. عطيها الحسينه. اذهب. وماركاو البارسا. ماركاو البارسا. شفت البيت شكون ماركا؟ انيستا. يا يما شحال غالي. مليحة هايلة يا منا ويضحك منا تقولي ما نبيعش. سمحي لي هبلتو اليوم دوك ندير حانوت mix. اختي تفضلي سمحي لي ما نبيعش اختي. شعبان او يضحك الحاج، الحاج هيا هيا ادي عند شعبان يبيع له قميص. رجعنا نلبسو l'araignée. تلبسي l'araignée انت تاني؟ oui. ما راحت لي la suite.